اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا وتعلم سرنا وعلانيتنا. وقفنا ببابك مستغفرين فاغفر ذنبنا يا الله. وقفنا ببابك تائبين فاقبل توبتنا يا الله. اللهم ارحم بنا يا رحمن. اللهم ارحم بنا يا رحيم. الطف بنا يا لطيف. اللهم اهدنا يا هادي. اللهم تب علينا يا تواب. اللهم تقبل منا يا شكور. اللهم تقبل منا يا غني يا حميد. عبادك سوانا كثير وليس لنا رب سواك. نطرق بابك ونستمطر رحمتك فلا تردنا خائبين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتلاوة القرآن. اللهم تقبل منا رغم تقصيرنا. اللهم تقبل منا رغم تقصيرنا. اللهم اجعلنا ممن يقومون شهر رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن يقومون شهر رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن يصومون شهر رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن يفوزون بليلة القدر. اللهم اجعلنا ممن يفوزون بليلة القدر